يمسجن يرسالم سلام دحندو عليكم زغوركم تملكتنا نزعلت زي زحرنا محصرت زيناتات حيزة قريبا لخون مكتالكم عديما فلما سرحتنياتات بيرو حرشان هفت تفترون تقراي محبرة قطباو تساقمات تمزابلت وقناتن حربنياتات مكلال ناي حدور حمها يوم نمو فاي والسينوم سرحتنياتات بيرو حرشان هفت تفترون تقراي جيزاو ممحدار تقراي بزيز او عمت اخاب هفت مسارت أب تمزابلت قاطي مزولو محبرة قطباو تساقمات مكلال أب حموشت أوارح زغفل ناي حدور حمها يوم نمخفال بمولو دمسي كمزوصنو حلافت بيرو ايت ألم برهان هاريفة يوغليزوم بيرو حرشان هفت تفترون تقراي أفصاص ما سراح قدماي منفق عمد كل تشحن 18 عامة مرت دما مس ملا سرحتنياتاتو ززت يخوينو ننبر حلافت بيرو دكتور إياس أبرها ناي مسغانان شلماتنا فلوطيبوم دكتور إياس أبرها أب زلو وسراح كوينوم أب سغغر حرشان ناي بعلم إجام كم زفتصوم دما قال آتيوم اللو بيت صحفة سلامن ጸጥታን ከተማ ሽረንዳ ስላሴ አብታ ከተማ ልዕሊ 2.2 ሚሊዮን ብር ኣብ ሃረፃ ክዋፈር ዝተሓሰበ ገንዘብ ኣብ ትሕቲ ቁፅፅር ከም ዘውዓለ ገሊፆም ሓላፊ ሰላምን ጸጥታን ከተማ ሽረንዳ ስላሴ ኣይተ በሪሁ ኣይዳይ ነባርነቱ ኣብ ከተማ ዓዲ ሃገራይ ዝኾነ ኣይተ ዘነበ ሃይላይ ዝተባሃለ ውልቀሰብ ካብ 3 ክሳብ 5 ሚእታው ክህርፅ ኣብ ከተማ ሽረንዳ ስላሴ ኢድ ብኢድ ከም ዝተተሓዘ ብምግላጽ ካልኦት ወገናቱን ካብቲ ዘይሕጋው ስራሕቲ ቁጠብ ይግባይሎም ተወካሊ አዛዚ ፖሊስ ከተማ ሽረንዳ ስላሴ ምክትል ኢንስፔክተር ገብረአንንያ ተኽላይ በወገኖም እቲ ዘይሕጋው ስራሕ እናፈጸመ ዝነበረ ወገን ኣብ ከባቢ ቀበሌ 04 ልዕሊ 2.2 ሚሊዮን ብር ንሰባት በሃረፃ እናሃበ ኢድ ብኢድ ምስ ኤግዚቢቱ ብጥቆማ ሕብረተሰብ ክትሓዝ ከም ዝኸኣለ ብሪሆም ከንቲባ ከተማ ሽረንዳ ስላሴ ኣይተ ገብረ መድህን ዮሐንስ ብግዶም ነቲ ተፈጢሩ ዘሎ ጸገም ጥረ ገንዘብ ንምፍታሕ ምስ ኣመራርሓ ባንክታት ልዝብ ከም ዝተገበረን ይኹን እምበር ዛጊድ ክፍታሕ ከም ዘይከኣለን ድሕሪ ምግላጽ ነቲ ህልው ጸገም ብዘጋድድ መልክዑ ኣብ ሃረፃን ዝዋፈሩ ኣካላት ድማ ሕጋው ስጉምቲ ከም ዝውሰድ ሓቢሮም ከም ጸብጻብ መሳርሕትና መለሰ ኣባዲ بيت صحفة بوليس وردا رايا عزبو بقحلة عنوة مسارة المعات استطرطروا حموشته والكسبات أب تحت كيدي كمزو على جليسهم أبزبا دو تقراي وردا رايا عزبون كتما مخونن بقحلة عنوة مسارة المعات استطرطروا حموشته والكسبات مس اكزيبيتهم أب قطصر كمزو علو أزازي بوليس وردا رايا عزبو أيت جيتاهن إياسو جليسهم كبل كومشن بوليس تقراي حبيرهم حبريتا كومشن بوليس تقراي كمزملاختو أزي بمصنعتن كتتلن بوليس وردا رايا عزبو مستطرطرتي أكلات أب قطصر زوعله ناوتتات مسرت المعات كبالا ماتا نب مقلن أشغودان استزرغح تاورات حيل مبراتي حصاوين زرغح بابور حديد مقطاطمي تبوتات ماين كالوت قرص راص حصاوينن ناي استفلالي تكالات مسرت المعات زكاتة مخانو يحبر اتوم تطرطرتي أب قيدي وعيلوم مصرا يسالط مهلاون بوليس وردا رايا عزبو مغلاصيو ممرحي بوليس تزوار ديو زلو يبل كاب كوميشن بوليس تقراي زرخبنا يا حبريتا كم زملاختو اب ممحدار ندابا صحما كتما عداغا عربي زلو مسحبات توريزم ناب الربحا كوعلوك سرحيلو بيرو باهلن توريزم تقراي أب كتما عداغا عربي أبزي رئيسة قدام ملكيتو أبستقبر الزتا ممايت صحف زغربو أب ينفرستا خصوم كفلة تمرتي سنة انتن محدرا حادقن ممر ولدو قبر سلاسي نقدام أبنى صحما حاويسو أبتي كباب زلو بركز بولوت انتاو حادقتات نابرب حاتوريزم نموعال أبتي كباب سرحة مسارة المعات كمالو أب مصنعتو مملخيتم أما أخل تاريخو بوتاتات أخصوم يحا قرعالتان تركب ممحدار ندابا صحما عداغا عربي مراخبيت التوريزم كتخوننا تقبا تنتاويت حدقتاتن هافتان سان مللاي ناب الربحا كم زي وعلو تقيسوم محداري ممحدار ندابا صحما كتما عداغا عربي ايت قبرة تكلا هيمانوت ابتا وردا زلو حدقتات بمعقاب ناب ربحا توريزم كوعلو بغصالي بتخورت كسرحو ليلوم مكتل حلافيت بيرو باهلن توريزمن ويزرو زنبو حلفوم اتوم اب ممحدار ندابا صحما كتما عداغا عربي زلو حدقتات بزقبا كعقبون كلالوين
ምስ ካልኦት ናይ ቱሪዝም ከባቢታት ብምትእስሳር መስሕብ ዝኾኑሉ ዕድል ንምፍጣር ከም ቢሮ ከም ዝስራሕ ሓቢረን ከም ጸብጻብ ተስፋ ዝጋዓስበይ ኣብ መወዳእታ ሚኒስተር ጥዕና ኢትዮጵያ ንሕማም ማርበርግ ቫይረስ ምቁጽጻር ኣዊጁ ኢትዮጵያ ብመሰረት መዐቀኒ ውድብ ጥዕና ዓለም ካብ ሕማም ማርበርግ ቫይረስ ናጻ ምውጻእ ከም ዘረጋገጸት ሚኒስተር ጥዕና ኣፍሊጡ ብመሰረት እቲ ሚኒስተር ዘውፅኦ ሓበሬታ ኣብ ዝሓለፉ 42 መዓልትታት ብሕማም ማርበርግ ቫይረስ ዝተሓዘ ሰብ ኣይተረኸበን ሕማም ማርበርግ ንምቁጽጻር ንዝተወሰዱ ስጉምታት ኣፍልጦ ከም ዝህቡ ዝገለጹ ዳይሬክተር ውድብ ጥዕና ዓለም ዶክተር ቴድሮስ ኣድሓኖም ትካሎም እቲ ሕማም ኣጋጢሙ ካብ ዝበሃል 24 ሰዓታት ኣብ ዘይመልእ ግዜ ደገፋት ፋይናንስን ሰብ ሞያን ምግባሩ ኣዘኻኺሮም ሕማም ማርበርግ ቫይረስ ቅድሚ ኣስታት 3 ኣዋርሕ ኣብ ደቡባዊ ክልል ክፋል ኢትዮጵያ ምኽሳቱን ምኽንያት ስጋት ጥዕና ሕብረተሰብ ኮይኑ ምጽንሑን ዝዝከር እዩ ዝኸበርኩም ተመልከትና ነዝዕለት እዚ ዝሓርናዮም ሓጸርቲ ዜናታት እዚኦም ነይሮም ስለትምክትታልኩም ኣመስጊነ ሕዚ ናብ መሳርሕቲ ኢየሩሳሌም ገብረ መድህን ክመልሰኩም ሰላም